السيد الرئيس، في هذا الباب هذا فيما يتعلق بدعم التعاونيات. من المعروف، السيد الرئيس، أن هذه الجهة ديالنا ناشطة في التعاونيات بواحد الشكل كبير، لدرجة عندنا تقريبا 3% من العدد ديال الساكنة او اكثر منخرطين في التعاونيات، يعني واحد 79,000 منخرط في التعاونيات. ومن الاختصاصات الذاتية ديال الجهة هو احداث فرص ديال الشغل والدرجة الاولى، فهذه التعاونيات هذه تتوفر لنا واحد الفضاء لاحداث الفرص ديال الشغل والتنشيط ديال الاقتصاد، وخاصة الاقتصاد التضامني. فتخصيص مبلغ ديال 10 مليون ديال الدرهم اللي هو 1 مليار فقط، تنظن انه غير كافي لهاد التعاونيات هادو باش نشجعوهم على خلق فرص الشغل وتنشيط الاقتصاد التضامني والمنتوجات المجاليه بالدرجة الاولى ديال هذه الجهة، خاصة وان هذه الجهة معروف علينا اننا ما عندناش يعني وحدات صناعية كبرى اللي ممكن تعوض الغياب ديال فرص الشغل. وشكرا.